جربت واحد المطعم زوين، عندهم الماكلة واعرة وماشي بزاف ديال الوقت باش حلوا شارع على الفاسي. المطعم سميتو فريسكي، مطعم عائلي بامتياز وفيه تيراس مفوجه ومبرده، والمطعم فيه design راقي ولكن ما يخلعكمش المنظر ديالو، راه عندهم اثمنه مناسبة. وجيت اليوم باش نجرب les plats اللي عندهم وندير لكم واحد الجولة ونتذوق مجموعة من الاطباق الرئيسية ونشوفوا الجودة والاثمنه. وبديت بيتزا fruits de mer وكانت عامرة ومشارجه ويمكن يبارطاجيوها جوج ديال الناس، والثمن ديالها 50 درهم. وجربت باستا كاربونارا ب sauce blanche و dinde fumée وال parmesan، والثمن ديالها 38 درهم. وهذه salade فريسكي عامرة ب les fruits و les fruits secs و la sauce على حسب اختياركم، اما sauce pesto اما sauce ال mangue، والثمن 50 درهم. وهذا فريسكي double cheeseburger على اسم المحل، وكتجي معاه potatoes وكيشبع، والثمن ديالو 49 درهم. وجربت tacos mix حتى هو كتجي معاه potatoes مع sauce cocktail و sauce fromagère، والمذاق يا سلام، والثمن 40 درهم. وتذوقت plat émincé de poulet ب légumes sautés وال penne، وداكشي من saumon من غوم، والثمن 50 درهم. وعندهم انواع كثيرة من les crêpes بحال les crêpes sucrées و les crêpes salées.